ادخل عمي الشيفور، فيش تو من لعبه الذروين؟ لعبتك هنا. يا ودي ناقص من الحس، الناس مرقده، تحب يجي ناكل مختي دنينا ندابه. هاني ضميت فمي وسكت ها. سقر سقر الفن، فريد الأطرش ومندرك يغني وانت تلعب. توا بابوش، فريد الأطرش أمه ميتة؟ اي ميتة ميتة، هو بيدو ميت. مسكين، الله يرحمك يا فريد، قدكش كنت زوالي. ودي كنت تعرفوا واش كنت خنسقروا. توا فريد الأطرش أطرش؟ هي الفاهم اطرش، العيلة كلها اطرش، طرش عنده مسلاله، هو اطرش واخته طرشه وامه وبي وجده وجد جده، وم كنت معطي لهم في الغناء عندهم جراجيم ليكس، فهمت ولا؟ بالله اسكت يا بابوش، انت قلت جراجيم منه وناريك سالت منه، ليش ما تطيبناش مكرونه جراجيم بالجوانيه؟ الفاهم اسكت لا نفز نقرجمك الليل، هاودي خلينا نكمل الغنايه ونفز نرقد، راني غدوه صباح نخدم. هاكاو انت غدوه اصبح اخدم، انا بطال لا خدمة لا خدمة. يا خي واش تحب ندني ليكنا؟ هاي العذاب مقطوعة، نبيض ليكنا؟ واش خاص؟ واش خص؟ يا ودي واش خاص كان تخليني نربع تيتيجات في المجازر كيما كان ناوي يعمل المنجي في دار سي حسون. ادخل دور من فمك وارقد الليلة الزرقاء. واش يا سي؟ انت عندك المجازر تدهنها، داني فيها تصاوير وداني راديون ومن هنا ومن هنا، وننظم فمي ونرقد. اسمع سي الحلزون، من هكا نام مش ساكت. هم قالوا جماعة المقرطية تكلموا عن روحكم. attention.